مرحبا بكم على جريدة بريس تطوان الإلكترونية. وصل اليوم نستهلها بالعناوين. اللجنة الإقليمية للتنمية البشري بالعرائش تصادق على 61 مشروعا برسم سنة 2012. أزيد من 344 ألف عابر لمضيق جبل طارق من مختلف الموانئ إلى إسبانيا في اتجاه المغرب منذ 15 من يونيو الماضي إلى غاية يوم أمس. افتتاح نقطة للإرشاد السياحي بشفشاون بمبادرة من جمعية طلاسنطن للبيئة والتنمية والجماعة الحضرية للمدينة. جمعية الحمامة البيضاء لحماية الشباب المعاق تؤكد على عدم احترام الحافلة الجديدة بتطوان لمعايير ولوجية الأشخاص محدودي الحركة. حوالي 8000 شخص يستفيدون من عملية توزيع المواد الغذائية بإقليم الناظور التي تنظمها مؤسسة محمد الخامس للتضامن. في التفاصيل، صادقت اللجنة الإقليمية للمبادرة الوطني للتنمية البشري بالعرائش على 61 مشروعا برسم سنة 2012. باقي التفاصيل مع لطيف الوهيب. ستنجز هذه المشاريع بغلاف مالي يفوق 40 مليون درهم. المبادرة الوطنية للتنمية البشرية ب 32 مليون درهم، وتتوزع هذه المشاريع على برنامج محاربة الفقر بالعالم القروي ومحاربة الإقصاء داخل الأوساط الحضرية على مستوى مدينتي العرائش وقصر الكبير، وبرنامج محاربة الهشاشة والبرنامج الأفقي. وتهم هذه المشاريع مجموعة من القطاعات يوضحها السيد محمد الملاحي رئيس قسم العمل الاجتماعي بعمالة العرائش. وهذه المشاريع كلها موزعة على واحد مجموعة ديال القطاعات، سواء من البنية التحتية أو الربط أو الكهرباء أو الإنارة الأمنية أو محاربة الفقر في العالم القروي بالنسبة لمدن الفقر، أو مجموعة ديال الأنشطة السوسيو-الثقافية التي يتقدم بها فعالية المجتمع المدني. وتستفيد من هذه المشاريع ساكنة تقدر ب10,000 نسمة، حيث سيتم تنفيذها خلال السنة الجارية، ومن شأنها أن تساهم في تحسين ظروف عيش الساكنة وتسهيل ولوجهم إلى مختلف الخدمات. وصل عدد العابرين لمضيق جبل طارق من مختلف الموانئ الأندلسية جنوب إسبانيا في اتجاه المغرب منذ 15 يونيو الماضي إلى غاية 15 يونيو الجاري أزيد من 344 ألف عابر. وبلغ عدد السيارات التي تم شحنها في اتجاه الموانئ المغربية خلال مدة شهر واحد أزيد من 88 ألف سيارة. أما حركة البابا قد سجلت 1608 تنقلا. ويستقطب الخط البحر الرابط بين الجزيرة الخضراء وطنجة توسط الحصة الأوفر من حيث الأعداد المسجلة من طيلة 30 يوما الأولى من انطلاق عملية عبور 2013 لمضيق جبل طارق في اتجاه المغرب، حيث بلغ عدد الموافرين أزيد من 100,000 مسافر وحوالي 60,000 سيارة متبوعا بالخط البحر الرابط بين طريق وطنجة المدينة. وعلى مستوى باب 6 فقد بلغ عدد أفراد هذا الجالية المغربية المقيمة بالخارج الذين حلوا بالمغرب عبر هذا الموقع أزيد من 65,000 شخص، فيما بلغ عدد السيارات العابرة للموقع خلال نفس الفترة أزيد من 14,000 سيارة. ومواكبة عملية دخول مغاربة العالم إلى أرض الوطن وفي إطار التسهيلات والإعفاءات الممنوحة لهم ذكورا وإناثا البالغين من العمر 60 سنة فأكثر، يستفيد هؤلاء من امتياز نظام التأشير لسياراتهم الخاصة يصل إلى خصم 85% وفق شروط محددة. باقي التفاصيل مع حميد عزو. للاستفادة من نظام التعشير على السيارة والذي يخول للمستفيد أداء 15% فقط من مبلغ تعشير سيارته الخاصة، يشترط أن يكون المستفيد يبلغ من العمر 60 سنة فأكثر، ثم أن يكون قد قضى بالخارج مدة لا تقل عن 10 سنوات بصرف النظر عن وضعيته المهنية. للتوضيح أكثر نستمع للسيد المهدي بن داود الآمر بالصرف بإدارة الجمارك والضرائب المباشرة بباب 6. بالنسبة للأشخاص الذين يتجاوزون سن 60 سنة فهم يستفيدون من إعفاء بالنسبة لتأجير سيارتهم ديال 85%. هذا الإعفاء مشروط أو مقرون ببعض الشروط يجب أن تتوفر في الشخص، هو أن يكون عمر السيارة أو سنه أقل من 10 سنوات، أن يكون لازال مقيم بخارج المغرب، أن يدلي بطاقة إقامته خارج المغرب، أن تكون السيارة موضوعة تحت نظام القبول المؤقت، وأن تكون مسجلة باسمه. بالتالي هناك ملف يتم جمعه والتقدم إلى أقرب مكتب للجمارك المقر السكنة للقيام بإجراءات تعشير السيارة. الاستفادة من هذا الامتياز يخص خطأ السيارة
السيارات السياحية التي لا تتجاوز 7 مقاعد، مع حصر هذا الامتياز وتحديده في سيارة واحدة فقط، وعدم قابلية السيارة المعشرة للتنازل لمدة 5 سنوات. عودة أخرى للسيد المهدي بن داود. إعفاء أو تسهيل يمنح مرة واحدة في عمر الشخص، ولا يمكن تفويت هذه السيارة قبل مرور 5 سنوات على تعشيرها النهائي، بل لا يمكن تفويتها إلا في حالة الوفاة. ويذكر أن يمكن أيضا للأشخاص الذين تقل أعمارهم عن 60 سنة المستفيدين من معاش إحدى أنظمة التقاعد الخاصة ببعض دول الإقامة الاستفادة من هذا الامتياز شريطة الإدلاء بشهادة خاصة تفيد بذلك مسلمة من طرف المراكز القنصلية المغربية بدائرة نفوذ محل الإقامة. وصلنا مؤخرا في مدينة شفشاون يفتح نقطة الإرشاد السياحي في إطار مشروع تنمية السياحة المؤسساتية والاقتصادية والاجتماعية في القطاع السياحي بإقليم شفشاون. التفاصيل مع بلال الحسين. ستقدم نقطة الإرشاد السياحي بمدينة شفشاون مجموعة من الخدمات السياحية من معلومات حول المدينة والمسارات السياحية بالمنتزه الوطني لتتر سلطان والمنتزه الجهوي لبوهاشم، ومعلومات عن فنادق المدينة ومطاعمها التي يحتاجها زوار المنطقة. السيد عبد الإله التازينة رئيس جمعية تتر سلطان للبيئة والتنمية بشفشاون. النقطة ديال الإرشاد غادي يمكن لها أولا تقرب النصائح من المؤهلات وتعطي معلومات للسياحة سواء على مستوى المدينة، ولكن اللي أهم منها هي تعطي معلومات على مستوى المسارات السياحية الموجودة على مستوى الإقليم ديال شفشاون. كما تعرفوا الإقليم ديال شفشاون كيزخر بجوج ديال المنتزهات، المنتزه الوطني ديال تتر سلطان والمنتزه الجهوي الطبيعي ديال بوهاشم، واللي فيهم مسارات سياحية جد متميزة، ولكن السائح كيجي للمدينة ما كيكونش عنده معلومات على هذه المسارات. كذلك معلومات على مستوى المؤهلات التاريخية والثقافية الموجودة بالمدينة. وقد أشرفت على إنجاز هذا المشروع جمعية تتر سلطان للبيئة والتنمية بشفشاون بشراكة مع بلدية المدينة والمؤسسة الإسبانية للتعاون بقطبة، وتم تمويل المشروع من طرف الوكالة الإسبانية للتعاون الدولي والتنمية بهدف النهوض بالقطاع السياحي لمنطقة شفشاون. أكدت جمعية الحمام الرباط لحماية الشباب المعاق أن حافلة النقل الحضري الجديدة بتطوان لم تحترم المعايير الدنيا لولوجية الأشخاص محدودي الحركة. وأضافت الجمعية في بلاغ لها أنها بذلت مجهودات للتفادي ذلك عبر أنشطتها التحسيسية والورشات التكوينية التي نظمتها لفئة الأطر التابعة للقطاعات المعنية بما في ذلك أطر الجماعة الحضرية لتطوان. السيد أحمد العيداني رئيس جمعية الحمام الرباط لحماية الشباب المعاق. حطينا السيد الرئيس امام واحد الاشكال اللي مهم، هو عدم احترام الشركه سواء لدفتر التحملات او لمحضر الدوره التي سبقت على تدبير المفوض للنقل الحضري واحترام التحملات الذي صرح بشكل واضح على احترام حقوق الاشخاص ذوي الاعاقه لولوجي وسائل النقل والتنقل، وكذلك عدم احترام المسؤولين بعدم مراقبتهم مدى تقيد هذه الشركه بالتنفيذ الصارم والموضوعي لجميع القوانين، وخاصه الدستور المغربي الذي صرح والح على عدم التمييز على اساس الاعاقه. ومن جهته أوضح رئيس الجماعة الحضري لتطوان أن مضامين كماش التحملات ينص في بنوده على احترام الولوجيات، مضيفا خلال اجتماعه بجمعية الحمام الرباط لحماية الشباب المعاق أن انطلاقة حافلات النقل الجديدة ما زالت في المرحلة التجريبية، وأن التسليم النهائي للصفقة موعده مساء شهر شتنبر المقبل، حيث سيتم تعزيز الأسطول بالعدد الكامل المتفق عليه، وأن ما يقارب ثلثيه يحترم المعايير العامة للولوجيات. تتواصل بيق الناظور عملية توزيع المواد الغذائية على الفقراء والمحتاجين في إطار عملية رمضان التي تنظمها مؤسسة محمد الخامس للتضامن. باقي التفاصيل في تقرير عبد الباسط المصطفوي. يستفيد من عملية رمضان لهذه السنة حوالي 8,000 شخص على مستوى إقليم الناظور، موزعين على 17 جماعة قروية بالإضافة إلى بلدية الناظور. وتشمل هذه المساعدات الغذائية مواد الدقيق والزيت والسكر والشاي وغيرها،
العملية تشرف عليها مؤسسة محمد الخامس للتضامن بتعاون مع السلطات المحلية ومندوبة التعاون الوطني والمجلس العلمي ومندوبية الشؤون الإسلامية وغيرها من المصالح. رشيد تورير مندوب التعاون الوطني بالناظور. عملية رمضان تكون تستهدف واحد الشريحة من المجتمع هما خصوصا النساء الأرامل والمطلقات والأشخاص المسنين وكذلك الأسر اللي هما في وضعية صعبة. هذه العملية اللي كنستفاد منها على صعيد إقليمي 7900 مستفيد ومستفيدة، من بينهم 7200 كيتواجدوا في وسط القروي، أي يشكلوا تقريبا نسبة 91% من عدد المستفيدين. هذه العملية تخضع للمراقبة على مستوى لجنتين، الأولى محلية والثانية إقليمية، واللتان تسهران على مراقبة تزويد المراكز وتحديد المستفيدين من المساعدات. ونصل الآن إلى ورقة صحوة الطقس من تقديم الصحفي المتدرب كمال وسطاني. حالة الطقس. أهلا بكم. تتوقع مديرية الأرصاد الجوية تكون سحب منخفضة وبعض الكتل الضبابية بالقرب من سواحل المحيط الأطلسي والواجهة المتوسطية، وذلك خلال الليل والصباح. وستكون الرياح ضعيفة إلى أحيان معتدلة وستهوب بالقطاع الشمالي بشمال البلاد. درجات الحرارة العليا لنهار اليوم ستسجل 37 درجة بوزان، 35 درجة بكل من شفشاون والقصر الكبير، 32 درجة بالعرائش، 31 درجة ستسجل بالحسين والناظور، 30 درجة بكل من تطوان وطنجة، و28 درجة ستسجل بسبت المحتلة. وخلال الليل ستسجل 16 درجة بشفشاون، 17 درجة بتطوان، 18 درجة بكل من طنجة، الحسينة وسبتة المحتلة، 21 درجة ستسجل بالناظور، العرائش والقصر الكبير، و22 درجة بوزان. أما عن حالة البحر فسيكون هادئا بالواجهة المتوسطية والبوغاز وقليل الهيجان بشمال السواحل الأطلسية. غروب الشمس لنهار اليوم بمدينة تطوان تمام 7:39 دقيقة، وشروقها ليوم غد سيكون إن شاء الله تمام 5:17 دقيقة.